سلام بنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. نسلم عليكم وحده بوحده بلا ما ننسى حتى وحده. اليوم حبيت نشارك معكم واحد المنتجات، واحد العفايس بزاف هايلين يا البنات، يخلوا دارك تنعنع. كل كوانه في دارك حتكون فيها رائحة ولا اروع. Voilà، تبعوا الفيديو حتى الاخر parce que كاين منتجات بالك ما على بالكمش بلي existent، parce que انا كي رحت supérette ولقيتهم، يعني jamais شفتهم من قبل، ولا حبيت ن partager معكم هاد الافكار. اول حاجة يا البنات، شوفوا هادوما les sacs poubelle parfumés. شوفوا هدايا par exemple يريح la lavande، شوفوا ريحته هايلة. هما c'est des sachets هكذا تاع la poubelle، حاشاكم، اكياس النفايات بعطر الخزامه. Voilà، يريحوا top يا البنات. La poubelle ديالكم تولي تريح top، الزبل ويولي يريح هايل. وكاين هذا، والله ما على بالي واش من عطر هدايا، mais انا كي شميتو vraiment عجبني، alors جبت هاد الزوج. كاين واحد اخرين، كاين la vanille، كاين بزاف les choix هكذا. نتوما شمو sachet، الريحة راهي تنعنع هكذا. Déjà كان نهضر معكم الريحة راهي تنعنع. شمو وخيروا الريحة اللي تعجبكم، هم كاين بزاف le choix. Voilà، هذه حاجة تاع la poubelle باش واحد كي يدخل من الدار من الباب ما تضربوش هذيك الريحة. Voilà، الحاجة الثانية البنات حبيت نشاركها معكم هو هذا الصابون. شوفوا اسمه Flux de Passion بعطر الياسمين. Malgré que انا ما نحبش الياسمين parce que شغل ريحته تضر، mais هذا بزاف هايل. شوفوا comme par hasard حطيته داخل خزانتي في حوايجي، نحل خزانتي نلقى الحالة تنعنع، ومن بعد حتى تفكرت وقلت واخي من هدايا. كي شميتو لقيت هذيك الريحة من هذا. ما مديت حوايج هكذايا ولاو ما يجونيش ولا ما نسحقهمش ولا تاع دراري، vraiment الناس اللي مديت لهم قالوا لي حوايجك يريحوا top، واش راكي ديري لهم؟ وانا والله غير كنت حاطه غير هدايا في الخزانة. تحبوا تكرفجوه وتحطوه هكذايا في ماشي شرط تشرو des bourses هكا spéciales، تقدروا هكا ليبه نقية تحطوه لداخل وترموه داخل الخزانة تاعكم وردوا لي بالخبر، نحوا لهم برك ال sachet باش يطلق الريحة. Voilà، هذه حاجة الحوايج. حاجة واحدة اخرى البنات تانيت، دوكا في الشتاء على بالي تلبسوا les bottes، تلبسوا les baskets وكامل، وبالك difficilement لو كان تغسلوهم. Alors là les bottes، les godasses، c'est difficile باش ينشفوا لو كان يتغسلوا. Donc هاوليك الحل، هاد les petites semelles هكذا parfumées تخليهم في الصباط. دوك نحل لكم تشوفوا كيفاش دايرين. والله صدقوني خطره درتهم كنت في دارنا، اختي قاعدة تقول لي واش هاد الريحة واش هاد الريحة، تبحث تبحث حتى لقاتها جاية من صباطي. Voilà، هي حسبت لها parfum tellement يروحوا، ولا غير يريحوا très très bien. Voilà، نوريكم، شوفوا كيفاش دايرين. شوفوا يجوا مشمخين شوية، يعني يقعدوا يطلقوا في الريحة. شوفي تحطيها داخل ال basket، داخل الصباط، المهم peu n'importe، même تروحي عند الناس ما تحشميش تنحي صباطك، بالك برك يكونوا القاشرك مقطعين. Voilà، حاجة واحدة اخرى حبيت نشاركها معكم هي على جال سرابت. سرابت شغل الغسيل تاعهم difficile، لو كان ما تغسليهمش بيدك بصابون مارساي وكامل، الماشينه ماهيش حتغسلهم مليح، الله اعلم وعلاش، surtout كي يقداموا. Donc انا سييت هذا، والله غير بزاف هايل. شوفوا هذا adoucissant، تزيدوه في التشليله الاخرى تاع الماشينه، وكاين بلاصة وين تحطوه في الماشينه، يخلي لكم البنات والله غير صدقوني ريحه الحوايج. انا bon خليته غير سرابت، بس تقدروا تستعملوها مع اي حوايج، يعني الريحة top du top. المهم ديروه في التشليله الاخرى ماشي من الاول. هذه هي، يعني تغسلوا حوايجكم مع الاول باي صابون عندكم، انا نغسل بهذا صابون مارسي ونزيد في التشليله الاخرى هذا، surtout قلت لكم السرابت. حاجة واحدة اخرى والله ما تهمني كيما سرابت، راكم تعرفوا ال fibre تاعها كي يقدم يولي ما يشدش ريحه الصابون تاع الماشينه، donc لازم ديروا شوية، لو كان ديروا سيوها وردوا لي بالخبر. حاجة واحدة اخرى حبيت نقاسمها معكم هي un parfum بصح original، بصح ماشي غالي بزاف. على بالي بلي les parfums originaux يكونوا غاليين. هذا يريح كيما تقريبا كيما J'adore، واسمو Sandly Lovely اذا نطقته مليح. وهذا c'est l'original ماشي la copie، ولا ماشي تشوفوا قرعه بيضاء هكا تقولوا هذوك testeur، non، هذا l'original يدير 380 الف، mais par rapport للروايح الاخرين يديروا مليون ونص، 2 ملايين، 3 وطلع. هذا والله يعني هذا هو الرخيص في les parfums originaux. هذا تلقاوه، يعني انا واش لقيتها دوك ما عرفتش ولا كاين واحد اخر، بصح هذا رخيص كامل وريحته هايله، يعني ما يبانش حاجة رخيصه، والله غير يعني top. Voilà، هاوليك نوريه لكم من الداخل كيفاش داير. قلت لكم يريح كيما J'adore، هاولي يعرف الريحة تاع J'adore، يريح كيما J'adore. Voilà، اللي يحب هذاك le style تاع le parfum هذاك. Voilà، هذه هي. كاين هذا تاني البنات، بزاف هايل. شوفوا هذا امير Clean lave-sol ضد الجراثيم. شوفوا البنات، هدايا بزاف، واش نقول لكم، ريحته top، ريحه النقا. انا نستعملو بزاف في toilette، par exemple عيط لك ضيفاني جاني جاية هكذا، تكوني مزروبه، ما عندكش الوقت تزرسقي وكامل، تحكمي chiffon microfibre، تشمخيها وتجوزي كاع الطواليت تاعك، تولي تنعنع. هذا انا ما استغناش عليه، ريحه النقا، واش نقول لكم، ما عندي ما نقول فيه. جربوه وتشوفوا. ان شاء الله نكون فتكم في هاد la vidéo، واذا عجبكم بارطاجيوه مع الحباب باش يستفادوا، surtout هادوما les sacs poubelle. والله غير عجبتني هاد العفسة بزاف بزاف، هايلين، الحالة تولي كامل تنعنع. Voilà، ان شاء الله نكون فتكم وتبقاو على خير، نتلاقاو الخطرة الجاية.